السلام عليكم. اليوم الحلقة الثانية. اليوم غادي نديرو سلسلة جديدة في هاد لو جو جديد واللي هو من لو جو واعر اللي هو OSM. غادي تفهموا شنو هو هذا تاع الكرة. دابا انت اونترينور، يعني من ندير انت اونترينور. غادي تشوف تنبداو خصنا نختاروا لي تيب اللي غادي ندربوها. حنا غادي نحاولوا نمشيو البطوله برو ديالنا المغرب. حنا مغاربه نحاولوا نقلبوا على الراجو. مشات الراجو خلينا لا شنو نمشيو لشي نحاولوا ندربوا نقلبوا خلوا لونجلتير نشوفوا الا كانت ليفربول مزيانه. ساوثهامبتون واتفورد دينا ليفربول. لا دينش ليفربول. برني نضربوا نيوكاسل مزيانه. دون لونترينور اسماعيلوفيتش داكور. سيني لو كونطرا اسماعيلوفيتش يمينك اوكي. يمين صح. اسماعيلوفيتش يمين سيني كيفاش ابورتي لادوار يمين. دابا هنا ما فهمتش. المهم انا غادي نحل البروبليم وغادي نرجع لكم. المهم احنا رجعنا بعد وقت طويل وقلنا ناخذوا فريق لاس بالماس. شوفوا بروشان ماتش فوقاش داكور. واخا نشوفوا شنو خاصنا. C'est l'heure des bonus, un tout de carrière, d'accord. récupérer ton bonus مزيان. دابا حنا خصنا نشوفوا لي تيب بلاتي. نشوفوا ما لي تيب لامي افيكتيف. نشوفوا ليفيكتيف تاع لي تيب ديالنا داكور. افيكتيف واخا عرفنا هما لاس بالماس عندهم لعابه لا مزيانين بزاف. عندهم خيسي فييرا مومو بواتين تيفان بريس بواتين بلاتي بعدا. شوفوا الكومبوزيسيون بلاتي بعدا الكومبو عرفنا. نشوفوا حتى لاس بالماس عندهم لعابه كبار بزاف ونقدروا نديرو معاهم. بلاتي بعدا غادي نحطو خيسي ياك وفلوس فييرا. غادي نحطو تيفان بريس بواتين. تيفان بريس لا بلاتي بواتين تيتحط هنا. علاش لا هنا نحطو بواتين. فين تيتحط بواتين هنا. واه خصنا شي اتاكون اخر. لا بواتين تيلعب اتاكون. بواتين تيلعب اتاكون تاكد. خليلوفيتش لا يكون هنا. هنا يكون خليلوفيتش داكور مزيان. ليموس بيدياس الديفونسور وانا ما نديرو به. دين بيدياس قلبوا على شي ديفونسور مزيان. دين هذا مزيان هكا. شوفوا الغارديان فين هو عندهم هادي اختي فوالا هذا. لا هذا ديفونسور. غارديان فين هو غارديان ديالنا. كيفاش ما فهمتش. بلاتي الديفونسور غنحطو ليموس
وهنا غادي نحطو ارتيس، هنا غادي نحطو توستلانو، وفي الميليو فينا شنو نحطو في الميليو، نحطو فانسون غوميز ياك. وهذا فين خصو يتحط؟ هذا غارديان، هما لي غارديان. هذا فاغوس ياك. سبونس هي التشتيله ديالتنا خيسي تيفان كويس بوانتين. المهم هاد 3 واعرين، غوميز خليلوفيتش مزيان. نديرو تاكتيك لا زوين هاد لو جو، عجبني. فرابي de loin là, contre-attaque. Contre-attaque. Rester en bled, tapoter, soutenir les milieux, latéraux offensifs. Latéraux offensifs. هنا في milieu rester en place, soutenir, attaquer uniquement. Piège hors jeu, non, ما بغيناش. لا خلينا نديرو شي piège hors jeu. En zone individuelle, là, marquage en zone, tacle agressif, modéré. يعني prudent. Pressing. ضغط. خلي الضغط، لا خلي الضغط عليهم. لا هذا ماشي الضغط، هذا صناعة اللعب. خليها 69 اوفنسيف، خليها 75 progressif خليها 100. spécialité choisir un joueur capitaine تيفان بريس بواتين عنده 30 عام. choisir un penalty خيسي. tout franc خلي خليلوفيتش. وكورنر جوبونس هو خليلوفيتش حيت هو زوين خليلوفيتش. liste de transfert. On doit transférer gardien ou de milieu. خاصنا نشوف شي gardien de milieu. المهم نحاولوا نقلبوا. كاين سليماني هذا اتاكون. لا فيليب لام مزيان. شحال عندنا تاع الفلوس؟ هاي 4 مليون 5. نحاولوا نشرو بيرتران تراوري. لا بيرتران تراوري هذا شحال الطاقه تاعو؟ 78 ب 6 مليون. خصنا نشريو الغارديان مزيان. وي اطون شوف. لا ما يمكنش. كنقلبوا على شي واحد ما نشريو. تين اوجي هذا زوين هذا غارديان صافي نشريو هذا زوين. شريو هذا زوين. شتو هاد الغارديان طاقته في 70. نحاولوا يكون شي واحد مزيان. وخلينا 2 مليون 5 تا ناخذوا الفلوس وناخذوا بلا نحطوه بعدا في لا كومبوزيسيون. هذا الغارديان ديالنا هذا غارديان زوين. هذا طاقه 70 طاقه ديالته يعني او موا قدر يخلينا شي شويه في الضغط. دابا نحاولوا نشوفوا غوتروتور. لو بوست اللي بغينا حنا يكون ميليو، يكون بوليفالون. فوالا با خيتي 45. ويس حنا غادي نشوف واش لقى لينا. دين غيزو هذا ماسون مزيان. هذا زوين وهذا تا هو زوين وهذا زوين. اذا شنو غنديرو؟ غادي نشريو واحد من هاد 3 واللي غادي يكون هذا
ما عندناش الفلوس، ماشي مشكل. غادي نشوفو سبونسور تاع ستاد ديالنا. داكوغ مزيان. غادي نشوفو لو سبونسور ديالنا تاع ستاد. جو سي علي. هنا بغينا ويكيبيديا. خلي ويكيبيديا دين هذا تاع الكورة مزيان. خلي هذا، يلا خلي هذا. ونقلبوا على تاع اليونيسيف. عقلت عليه واحد المرتين تاع اليونيسيف بلاد اليونيسيف ما كاينش. نديرو هذا. داكوغ مزيان. هنا بوينيس كلوب. Bienvenue dans le nouvel... Ah, bien, خلينا تشينا ما نديرو به. Tu peux adresser à moi, à mes collègues, regarder une vidéo si tu veux des gâteaux. راني ما ندير بهذا الشيء. شوف شنو هاد فيدباك. نو راني ندير بهذا الشيء. Grand Canaria. شنو صافي دير ستاد نخليه يكبر. خلينا مباراة نشوف إلا كان شي ماتش اميكال ما نلعبو. نحاولوا نلعبو ضد ريال بيتيز. جوي اميكال تا شي بروبليم. شنو زعما ما فهمتش. ما عرفتش. نحطو هذا نشوف. يلا شنو دابا نصورو. سالو الماتش بواحد لواحد. بروميير ميطون دوزيام ميطون معطينا جوج بيوت. مزيان صافي. اذا سالو الماتش اميكال. وغادي نساليو وغادي نساليو الحلقة الجاية. غادي نلعبو شي ماتش اخر. غادي نلعبو دي ماتش. انا تنعرف كيفاش تلعبو داكشي. عرفت هاد لو جو. شوفوا اذا عندنا شي ماتش متلعب. بروميير جورني اليوم مع 10. واخا نحاول نكون اليوم مع 10 باش نصور ليكم ماتش ضد رندا. وغادي نحطها نهار الجاي. يلا بيس.